الكحة أو ما يعرف بالسعال هي طريقة الجسم لتنظيف الحلق ومجرى التنفس، والتخلص من الأجسام والجزيئات الغريبة، والميكروبات، والمهيجات، والمخاط، والسوائل التي قد تدخل إليه بشكل إرادي أو لا إرادي. فالمواد المهيجة تعمل على تحفيز الأعصاب، والتي بدورها تقوم بإرسال رسالة إلى الدماغ، الذي يجعل العضلات في الصدر والبطن تخرج الهواء من الرئتين عبر السعال، وذلك للتخلص من الجسم المهيج. وقد يشفى الشخص من حالات السعال من تلقاء نفسه بمساعدة بعض العلاجات المنزلية. العلاجات المنزلية للكحة. في بعض الأحيان قد يرغب المصاب بالسعال باللجوء لبعض العلاجات المنزلية للتخفيف منه، ومن أهم هذه العلاجات العسل والليمون. يستخدم هذا العلاج المنزلي للتخفيف من التهاب الحلق، ويفيد بشكل خاص الذين يعانون من السعال الجاف، فالعسل يعتبر مهدئا للحلق، ويترك طبقة واقية بعد تناوله. البخار. يعد استخدام حمام البخار طريقة جيدة وفعالة لترطيب الجهاز التنفسي الجاف، مما يجعله علاج منزلي مفيد للسعال الجاف والسعال الصدري. الصنوبر، إذ يعتبر الصنوبر من النباتات التي تفيد بشكل رائع وفعال في التخفيف من حدة السعال. الزعتر، يستخدم الزعتر لحل العديد من مشكلات الجهاز التنفسي بما فيها السعال. الثوم، للثوم خصائص مضادة للفيروسات والبكتيريا والالتهابات، حيث إن تناول الثوم بشكل منتظم يمكن أن يوفر الدعم لجهاز المناعة في الجسم. فيتامين سي. يعد فيتامين سي من الفيتامينات المهمة جدا لدعم جهاز المناعة، ويساعد على علاج السعال. ويوجد فيتامين سي في العديد من الخضار والفاكهة، مثل البرتقال، والليمون، واللفت، والكاوي، والفلفل الأحمر. الماء. إن شرب الماء يحافظ على رطوبة الحلق، وقد يحدث فرقا كبيرا، حيث إن المحافظة على رطوبة الحلق تمنعه من الجفاف الذي يسبب التهيج والسعال. النعناع والزنجبيل. ينصح بشراب النعناع والزنجبيل، حيث يعتبر مهدأ فعال للسعال. الكركم. يمكن استخدام الكركم في التخفيف من السعال، حيث إن له العديد من الفوائد الصحية، ويملك خصائص مضادة للفيروسات والبكتيريا، ومضاد للالتهابات. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة.